بنعرف نحن ما بنشوف الا هالطيران وهالصواريخ وهالتعتير، هاي مو حياة، هاي والله العظيم مو حياة. بفهم منك الاصابات عم تكون اطفال ونساء فقط؟ ابدا، اطفال ونساء والله العظيم. في هنا يعني قريب هون الطيارة من دبحتنا هون، وهلا راح اودي اولادي حتى ابعدا عن الضرب، والله مو حياة. مو عم كمان بيوت، ما عم يعطونا بيوت، لا بيوت ولا مصاري ظلت معنا، ولا بيوت ولا اكل ولا شرب.